محمود صباح الخير. كل استاذ محمود حضرتك سامعني؟ سامعك يا فندم، صباح الخير. صباح النور يا فندم. يعني استاذ محمود قول لي ايه اللي بيحصل اليومين دول في الاسواق؟ ايه، ما تقوليش ارتفاع سعر الدولار يا فندم. لا، ما هو الرز ده تحديدا ملوش علاقه بالدولار على الاطلاق. والخضار له علاقه بالدولار؟ ولا الدولار ولا الخضار طبعا. طيب. يعني انا ما بتكلمش المزروعات في سلع، التي ما بتكلمش في سلع استفزازيه ولا حاجات عاديه، انا بتكلم دلوقتي على ناس نازله تشتري فلفل وبتنجان وبطاطس وقوطه وبصل ورز عشان تتغدى، بس ما اتكلمت لا على لحمه ولا على فراخ ولا على اي حاجه. يعني احنا بنتكلم على ناس نباتيين، يعني مش يعني حتى مش طايلين يبقوا نباتيين. خليني اقول حاجه بوضوح شديد. اتفضل. ما زالت السوق المصريه تحتاج الى قليل من الضبط. احنا عندنا حكومه خايفه خوف غير طبيعي من فكره تحديد هوامش الارباح، مش حتى تحديد الاسعار. يعني احنا رافضين فكره تحديد السعر او ان احنا نعمل تسعير جبري او شيء من هذا القبيل، لكن على اقل تقدير لما يبقى في سلع عندي بياخدها من الفلاح. السنه دي على فكره معظم تجار الرز الكبار اللي بيتحكموا في السوق خدوا الرز بجنيه ونص تقريبا من الفلاحين وخزنوه شعير. طب يعني تعالي نقول مثلا هنبيض الرز ده مثلا بجنيه، يعني ممكن يبقى كيلو الرز تكلفه انتاجه وتكييسه وكلام من ده ب 2 جنيه ونص. لو احنا قلنا ب 3 جنيه تمام، لو قلنا ب 3 جنيه ونص ما هياش ازمه. انما السعر يقفز هذه القفزات السريعه الى ما دون ال 8 جنيه، ويعني ده كلام غير منطقي على الاطلاق. ده يقول انه في حد بيعمل ممارسه احتكاريه. عشان كده احنا النهارده على فكره يعني بيجري الان اعداد بلاغ لجهاز حمايه المنافسه ومنع الممارسات الاحتكاريه ضد منتجي او ضد تجار الرز في مصر. احنا ما نعرفش مين اسمائهم، لكن احنا طالبين من جهاز حمايه المنافسه ان يقول لنا سوق الرز في مصر هل فيها منافسه ولا ما فيهاش منافسه. هو يعني الجهاز ده المفروض له مخصصات وله امكانيات وله فلوس ويستطيع ان يتدخل تمام، حتى على الاقل في استخدام الماده 10 اللي كان بيتكلم عنها التقرير. ماده 10 بتجيز للدوله او مجلس الوزراء انه يتدخل في حاله الضروره. لكن حاله اللا شغل دي، حاله ان الدوله لابسه طاقيه لخفه ومش عامله نفسها مش شايفه. طيب على الجانب الاخر انت بتشوف الرئيس بدا يحس بالازمه، بدا يحس انه في مشكله وانه في مصيبه تمام، وعشان كده قال لك يا جماعه لا نتدخل لتعويض الفارق اللي يعني ناتج عن موضوع الدولار فيما يتعلق بالسلع الغذائيه التي يجري استيرادها من الخارج. وقال لك لا احنا ندخل وندعم المواطنين، احنا نشيل المواطنين في المرحله اللي جايه. طيب انتوا رحتوا فين يا تجار مصر؟ يا تجار مصر الكبار اللي كسبتوا في السنوات الماضيه في الكام سنه بتوع بعد الثوره، يعني ثرواتهم زادت 10% ما نقصتش. يعني ده دليل على انهم بيكسبوا. ولما يجي حد يكلمك يقول لك احنا على فكره بنخسر، هو في حقيقه الامر بيخسر، بس بيخسر من ارباحه. لما كان بيكسب 100 النهارده بيكسب 50، يا سيدي يكسب 25، ايه المشكله؟ لكن البلد تعدي ونعدي ازماتنا ونعدي مشاكلنا، نشيل بعض في ايام الزنقه. ما هو المستهلك ده لو انت قعدت تعدم فيه قوته الشرائيه هتضعف، وبالتالي انت نفسك ما تلاقيش بعد كده تشتغل، ويبقى عندك فيه انهيار للسلام الاجتماعي. عارف حضرتك يا استاذ محمود، لما سمعنا التقرير، في واحد من ضمن اللي بيشتغلوا في المحلات اللي بتبيع المواد الغذائيه او السلع الغذائيه بيقول لك انا بضطر اغير السيستم كل اسبوع لان المناديب بيغلوا كل اسبوع. يعني طبعا. هو بيقول لي انا بغير، هو قايل في التقرير انا بغير السيستم كل اسبوع لان المناديب بتغير الاسعار كل اسبوع. هو كل اسبوع بيعلي كل اسبوع. هو ومش استيراد، ده مش استيراد يا استاذ محمود. ما أيوة يقوليش دولار. ما يعني الدولار بقت هي الشماعه دلوقتي. اي حد يقول لك الدولار ما هو الدولار غلي، ما هو الدولار غلي يا جماعه. الموضوع لا مش دولار، موضوع ان في حد بيعظم من ارباحه على حساب الناس. ده الكلام الطبيعي. وانا بقول انه ده استمراره بالنسبه لهم خطا كبير جدا، خطا بالغ الخطوره. يعني انا كل خوفي ويمكن انت شفت وانا شفته، ما زلت اذكر كل ما اقابل حد اقول له يا جماعه 28 يناير 2011 ليست بعيده. هذا الكلام الذي يجري الان هو تصوير الناس، يعني وضعهم تحت ضغط في الاسعار، وضعهم تحت ضغط يعني في امور عديده في حياتهم اليوميه. كل ده في النهايه هيخلي الناس تنفجر. وعشان كده الرئيس لما قال يا جماعه احنا هندعم واحنا هنتحرك واحنا كان الهدف الرئيسي من ده
انه يشيل يعني ينفس نسبيا الحله البريستون اللي بتتقفل في بخار بيعتمد داخل الحله البريستون ممكن يعمل انفجار. وعشان كده الراجل بيحاول يعمل حاله التركيز دي باي اجراء من الممكن ان تتخذ الحكومه، رغم انه كل الاجراءات اللي بتتخذها الحكومه في المرحله اللي جايه اجراءات على المكشوف، بتسحب على المكشوف، ما عندناش فلوس. طب عايز اقول لحضرتك حاجه، يعني وهو ما زال هذا المنطق او هذا التعامل من التجار. يعني احنا داخلين على فتره اعياد، عيد القيامه وعيد شم النسيم، من بعدها على طول الشهر الجاي ان شاء الله، يعني قربنا على شهر رمضان. انا عمال ارفع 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 ارفع. يعني لما كنا، فاكر حضرتك اشتغلنا في الحمله بتاعت بلاها لحمه، انا ما اقدرش دلوقتي اقول له بلاها خضار، بلاها رز. لا طبعا، ولا بلاها طب رز. بلاها ايه؟ بلاها ما تشربش ميه بقى، خلاص موت موت. يعني هقول له ايه؟ يعني ما اقدرش اقول له بلاها خضار ولا بلاها رز. طب حيلته ايه ياكله؟ خلاص يعني اعمل له ايه؟ لا ما ينفعش. ما ينفعش. انا عايز اقول لحضرتك انه الدوله لابد ان تتدخل بسرعه. اولا احنا بنتقدم مين في الدوله يا فندم؟ ما انا ابتديت ازهق من كلمه احنا. الحكومه يجب ان تتدخل. الدوله من هو المسؤول؟ دلوقتي حضرتك قول لي من هو المسؤول؟ المسؤول رئيس الحكومه. رئيس الحكومه. رئيس الحكومه هو مسؤول عن رئيس الحكومه يعني بيقعد تقريبا كل يوم مع المجموعه الاقتصاديه، كل يوم. لا ما هو لو قعد 100 سنه مع المجموعه الاقتصاديه، يعني عندهم تقارير بتتكتب وتقارير بتتعمل ورأي عام في الشارع كل يوم بيقعدوا بيتكلموا. وبعدين قعدتنا تبقى منتجه. يعني ايه قاعده منتجه؟ يعني يبقى في قرارات حاسمه وحازمه. انما انا بقعد واقول يا جماعه بدي توصيات، يا جماعه طب نحل المشكله، يا جماعه مش عارف، لا ده كلام مش منطقي. ان شاء الله يا استاذ محمود بيقول ان الحكومه لابد ان تتدخل تدخل قوي. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله طولة العمر تبلغ الامل. يعني كانت اشكرك شكرا جزيلا استاذ محمود عسقلاني، رئيس جمعيه مواطنين ضد الغلاء. فاصل ونرجع مع حضراتكم.